كبرات تقاتلتي مدبر ساتلايت تلفزيون إريسات نلومي قعزو هيوات علي لاريجاني زبل حدا مدب حزنا لكم قريبنا لنا نمكتتالو بخبري نعدم علي لاريجاني بسنة 1958 أب نجاف إراق كاب مازاناويان ولدو تولد نسو خابتو من نابرኦም أب سمين إيران كفل هاجر مازان داران تركب كتما أموال بزمسرتو حدا هيمانتاوي سدلا بيت الشيعة يزمت أبو حاشم لاريجاني استباهل عبي هيمانتاوي ممهر كابندا عسر تغلت أوي شيعة نبرة بشحن شعات 130 حدا ولدو بمغنيات قفعي نقوس الريزة الشاخ ناب نجاف تقوعزو انتقونا قن بشحن شعات 260 حدا ناب إيران تمالسو أبا مودة زمانات من قسنة الريزة الشاخ أبالا السدرابيت لاريجاني خاشم لاريجاني حويسو ناب السمين معراب إيران كورد زنبرلن كتماتات بوكانن سارداشتن تسديدهم نقزيو أبو دهر مصناح أبا مودة داقم ناب السمين إيران كملسو تفقد اللهم لاريجاني مرق قوم سيميناريو نسو كابناي تكنولوجي يونيفرسيتي ار يامهر بكمبيوتر ساينسن حسابن ناي باشلر ديجري حيزو كاب يونيفرسيتي تهران دما اب معرباوي فلسفنا ناي ماسترسن دكتوريتن بي اتش دي ديجري رغبو مجمرتا بكمبيوتر ساينس نمقصال زحسب كون تنبره دحر مخري ناي مصاي حمو مرتضى متهاري جن حسابو قيرو لاريجاني بزعبا ايمانويل كانت ساول كريبكن ديفيس لويسن مصحفتي احتيميو اب يونيفرسيتي تهران ابال چنفر سنه صحفن سباونتاون نبره كاب شحن 981 كساب 226 بوليتيكاوي تساتفو لاريجاني ناي حلوا ثوره ايران اي ار جي سي كوماندرن كم اون اب كنات ايران عراق كاب شحن 980 كساب شحن 988 استساتف مكور تقادلاين نبره لاريجاني بمكتل منسترنتن حلافي سراحن محبراوي قداين اقلقلوت هيبيو دحريو دما مكتل منستر حلاف حبريتان تكنولوجي كومونيكيشن تمديبيو اب مقابيت شحن 994 حلاف فنوى اسلاماوي ريبابليك ايران اي ار اي بي بمخانن محمد هاشم راف سانجاني تكيو تشيمو ابز مزنت كساع 21 حمله 24 صنيحو ل10 عامات دحر مسرح دما بازاتولاه زرغامي تكتكيو ابن حسا 24 دما امخاري دحننت نلعلواي مراحي اياتولاه علي خمناي كوينو تمدبه لاريجاني اب 25 بريزيدنتاوي مرچا كم حصي توداداري تساتيفو نيرو ابو دما 5.94 ميتاوي دمص بمركب شالشاي درجه الرخبه نسو ابنا 2005 بريزيدنتاوي مرچا ናይ ሕብረት ዓቀብቲ ካብ ዝነበሩ ቀንዲ ተወዳደርቲ እዩ ዝቁፀር ነይሩ እነሱ ካብ እስላማዊ ማሕበረሰብ ኢንጂነራትን ኢስላሚክ ሶሳይቲ ኦፍ ኢንጂነርስ ISE ካልኦት ዓቀብቲ ጉጅለታትን ደገፍ ተቀበለ ከምኡውን ካብ ዓቀብቲ ባይቶ ምትሕብባር ሓይልታት ሰውራ ናይ መወዳእታ ሓውፂ ነበረ እዚ ባይቶ ድማ ብተወከልቲ ገለጸለውቲ ዓቀብቲ ሰልፍታትን ውድባትን ዝተሰናደወ እዩ ነይሩ እንተኾነ ግን ካብቶም ሰለስተ ዓቀብቲ ተወዳደርቲ ንሱ እቲ ዝተሓተ ደገፍ ህዝቢ ከም ዘለዎ ርኡዩ ነይሩ እቶም ካልኦት መወዳድርቱ ማሕሙድ አሕመዲን ነጃድን ኣብ መጀመርታ ዙር ካልኣይ ደረጃ ዝረኸበን ኣብ ካልኣይ ዙር ዝሰዓረን ሙሐመድ ባገር ቃሊባፍን ኣብ መጀመርታ ዙር ራብዓይ ደረጃ ዝረኸበን ነበሩ ብ2005 ላሪጃኒ ፀሓፍ ናይ ላዕለዋይ ባይቶ ድሕንነት ሃገር ሱፕሪም ናሽናል ሶሳይቲ ካውንስል ኮይኑ ተመደበ እዚ ኣካል ድማ ብኣያቶላህ ንዝወፅእ ናይ ኒውክሌርን ካልኦት ፖሊሲታትን ኣብ ምድላው ሓገዝ ይገብር ንሱ ኣብዚ መዝነትን ሐሰን ሩሃኒ ተኪ ከም ዋና ተወዳዳሪ ኒውክሌር መጠን ናይ ኢራን ተንተንቲ ከም ዝብልዎ ንሱ እቲ ምስ ኤውሮፓውያን ዝግበር ምይይጥ ከመይ ክምራሕ ከም ዘለዎ ካብ ፕሬዚደንት ዝተፈልየ ኣረኣእያ ነይሩዎ ከምኡውን ኣዝዩ ተግባራዊ ፕራግማቲክ ዝኾነ መንገዲ ይድግፍ ነይሩ ይበሃል كم لعلواي توكالي نيوكلير إيران لاريجاني ب25 ميازيا 2007 كم زبالو أبتي مثل علو توكلتي أوروبا وحبرت جافير سولانا زغبروميت نتي أب مونغو انبيتا تهران مقولات بروغرام نيوكليرن ببايتو ጸጥታ ውድብ حبرات هاجرات زغربلا حتو مقولات انزلو عطو كنت ديد لوك نمفتاح حدشت حسابات كمصو تثبيت غيرو نيرو لاريجاني كاب 15 حاسق 2005 كساب 10 تقمت 2007 صحافنا لعلواي بايتو دحنته هاجر كونه نزم زنت ببريزيدنت محمود احمد دين جاد يو حسن روحاني بمتكا تشيمو
ላሪጃኒ ስልጣን ክለቅቕ ብ20 ጥቅምቲ 2007 ተቐባልነት ረኺቡ እዚ ድማ ፕሬዚደንት ኣሕመድ ዲነጃድ ነቲ ቀዳማይ ሕቶ ምሕዳግ ስልጣኑ ድሕሪ ምንጻጉ ቀጺሉ ዝተፈቐደ እዩ ነይሩ ኣብ ምርጫ ፓርላማ መጋቢት 2008 ላሪጃኒ ብቆም ወኪል መንበር ሰዓረ ንሱ ምስ ኣሕመድ ዲነጃድ ክሰርሕ ከም ዝደሊ ኣፍለጠ ምስ ኣሕመድ ዲነጃድ ብጭብጥታት አይዲዮሎጂ ከም ዘይቃወሙ ብምግላጽ ድማ ዝነበረ ኣፈላላይ ቅዲ ኣካይዳ ስታይል ጥራዩ በለ بقنبات 2008 لاریجانی افغوبای پارلمان خونه آب زغطل عمت دما آب منبر کوینو داغمایی تمرته آب مرچ آخر 2010 تخلتن دما کاب کل القوم تزرع على دم تزرع خبته ولا دار خونه كم اون بحموش تسنة 2010 تخلتن نخال أي زمن آب منبر نت پارلمان تمرته بعصرت حدا سنة 2010 تخلتن دما محلا فتسمة لاریجانی آب 21 سنة 2009 سبب سلطانات حدا تولا داري تراي وجينهم كم زلقفو اتي تولا دارقل من كم زخونه كي قلت حبره دهرت مرچ لاریجانی نحوتي تولا داري بريزيدنت مير حسين موسافي انقعد اسبلكا خمزبلو تسمعه እዚ ድማ ቀጥታዊ ኢድን ምስጢራዊ ሓበሬታን ከምኡን ዜናን ስለ ዘለዎ እዩ ሙሳቪ ዝሰዓረ ኢሉ ብምእማኑ እዩ እንተኾነ ብ22 ጥቅምቲ 2012 ምስ ተምሃሮ ዩኒቨርሲቲ ሳይንስን ቴክኖሎጂን ኢራን ኣብ ዝተኻየደ ናይ ሕቶን መልስን ኣኼባ ላሪጃኒ ነቲ ንሙሳቪ ተዛሪብዎ እዩ ዝበሃል ክስታት ነፀጎ بقنبات 2016 أفغوباي ناي تحدش بايتو وي مجلس كوينو دما تمرصه اب قنبات 2021 لاریجانی اب ناي 2021 بريزيدنتاوي مرچا كولادر كمزدل يافلطه انتخونه گن اتحالوا بايتو ጋርዲያን ካውንስል ኣብ ዝገበሮ ምርመራ ቪቲንግ ነቶም ዓቀብትን መማሓየሽትን ብሓባር ዘሰብል ውሳነ ብቑዕ ኣይኮነን ብምባል ካብቲ ውድድር ኣግለሎ ካብ 1979 ሰውራ ጀሚሩ ኣብ ላዕለዋይ ጽፍሒ ዝነበረን ከም ሓደ ነዊሕ ተመክሮ ዘለዎ ውሽጣዊ ሰብ ናይ እስላማዊ ሪፓብሊክ መጠን እዚ ናይ ላሪጃኒ ምእጋድ ነቶም ጽኑዓት ተቃወምቱውን ክግምትዎ ዘይክእሉ ነበረ ብጉንበት 2024 ላሪጃኒ ኣብ ናይ 2024 ፕሬዚደንታዊ ምርጫ ሆፂ ክኸውን ምልክታ ኣቕረበ እንተኾነ ግን ብሓለዋ ባይቶ ሓለዋ ዳግም ተነጸገ ኣብ መጋቢት 2025 ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ልዝብ ኣጽዋር ኒውክሌር ዳግም ንምኽፋት ናብ ኢራን ደብዳቤ ለኣኸ ኣያቶላህ ዓሊ ኾመነይ ብድሕሪኡ ከም ዝበለ ገለ ደሃልቲ መንግስታት ልዝብ ንምፍታሕ ጉዳያት ኣይኮነን ብኣጽንዖት ዝሓቱ ንዝደልይዎ ነገር ንምግዳድ ኢሎም እምበር እዚ ድማ ከም መልሲ ነቲ ደብዳቤ ገይሩ ክረአ ኽኢሉ እነዚ ስዒቡ ኣብ መወዳእታ መጋቢት 2025 ላሪጃኒ ኢራን ብኣሜሪካ እስራኤል ወይ መሻርክቶም እንተደኣ ተወቂዓ ብዘይካ ምስራሕ ኣጽዋር ኒውክሌር ካልእ ኣማራጺ ኣይክህልዋን እዩ ክብል ተዛሪቡ ኣብ 13 ሰነ 2025 በመጥቃዕቲ ብዙሓት ትካላት መሳለጢ ኒውክሌር ኩናት ኢራን እስራኤል ተጀመረ ب22 سنة دما حيل أيرن بحرن أمريكا نتكال مسالة نيوكلير ناتانز تكال مبلتسق ندادي فوردو كم أون تكال تكنولوجين ما أخل مرمبرن نيوكلير أصفهان دبدبا بحموشتن حاسق تشعن عسران حموشتن لاریجانی ببريزيدنت مسعود پزشکیان نخال أجزية صحفي العلواي بايتو دحنت هاجر كوينو تمدبا كم تصاب زل نيويورك تايمز لاریجانی كاب طريق تشعن عسران شدوشتن كساع على تموتو أب مقابيتنا إذا عمتن إيران بتكبر كم مرحن كم أوننتي أب قرب أوان استخايدة مودة ناي إسلاموي منجست تقلبو تقاوموتاتن بحيل موت كدفؤو حلافنت كم زنبرون تقليسو دحر موت علي خمني لاریجانی خم زبلو منجست إيران دونالد ترامب بقللو أيكتو الدونيا قلاوي هيوتو لاریجانی صادق لاریجانی بريزيدنت قبائي ديانو محمد جواد لاریجانی باقر لاریجانی اب يونيفرسيتي تهران ابال چنفر حكمنا ساينس كم اون فازل لاریجانی اب اوتوا ناي ايران بهلاوي دبلومات زنبرن كالتشرال اتاچ حويسو حمشت حوات اللو لاریجانی ودحات النون احمد تافوكولي ايو لاریجانی سبعي قوال آيات الله مرتز متهارون ايو كاب كلتشحن 10 جميرو قالو فاتنخ اردشير لاریجانی اب يونيفرسيتي هوسبيتال كوليفلاند تمهير اب كلتشحن 26 زنبرج اف ايران ناي ايران امريكاوي جوجل اتلانتا جورجيا اب لعلي فاتنخ اب وينشيب كانسر انستيتوت بمقطارا تقاومو غيروم اب مونغوزي تقاومو هاب سراحة تباررت بادي كارتر حد ريبابليكان ابال كونغرس نمنجست جورجيا فاتنخ اردشير لاریجانی اب امريكا ناي حكمنا فقدا خسر زالو نهاجراوي دحنت ازيو اسقاي إلو بمقلاص صاوعيتو اقربو قتلت
بعلت 16 ناب 17 مقابيت كلتشان 26 زوجه أب كنات إيران إسرائيل أمريكان لارجاني بمتقعتي أير إسرائيل تقتله ودو مرتزن حلفي بيت صحفتو علي رضا بياتن بتمتقعتي بتوسخي خبز موت يوم ناي فارس نيوز ايجنس خمس صبصبو نسو اب مبرق تهران زركب ጫፍታ ከተማ ንጓሉ ንምብጻሕ ኣብ ዝኸደሉ እዋን በአሜሪካን እስራኤልን ዝተኻየደ ናይ ኣየር መጥቃዕቲ ከም ዝተቀትለ ገሊጹ በተሓደ ወገን ናይ እስራኤል ሓለፍቲ ብምሕዳር ሓበሬታ ከም ዝብልዎ ምንቅስቃሱ ይከታተሉ ከም ዝነበሩን بمقنصال أب تهران زركب حدا سور بوتا مسكالوت حلفتي أب أخيبان كلو ببومبا خم زقتلو وغليتهم بوليتيكاوي أمامتو لاريجاني أب كلتشحن شمنتن أب برلماناوي مرجع إيران حدا خبتهم مراحتنا يسفح تمرات متكلاويان كمون مراحينا يجنبار حبرات متكلاويان نبرة بناي كلتشحن 16 برلماناوي مرجع إيران لاريجاني مراحينا يسعبتي جوجل ولايات نبرة انتخونا جن بمحايشتي زرزر تسفا استباهل جوجل تدقفو كم اون بعلو كيلو نتحطي كوينو قرب مخانو حبره النسو كم ماخلا يمان سنتر رايت وي لزبتني عقباوي مودريت كونسرفاتيف بوليتيكانيا يقلت كم اون قس بقس كاب متكلاوي دنب زراحقه تباهيلو يقلت كم اون كاب عقباوي ناب لزبتنيا استلوت ان تباهلون يقلتيو نسو أبركب مسمع عرباويان زغتلو أقراربا كم ترير مسمراوي هارد لاينر كوان تتقالت أبوشتاوي قديات جن كم تكبراوي براغماتيست يقصر نبرا لاريجاني براغماتيزم يدقف سلز نبرا كم تكبراوي عقباوي كم اون بموديل ناي دنگ جيا اوبنينج أب هزباوي ريبابليك تشاينا تمسيتو نبرا انتخونا جن لارجاني نبوزحات منقستاوي إيد أتاونتن كلكلان أب إيكونومي إنا تقوام قس بقس قطباون باخل أون كفتنتن قني دبلوماسياوي ركب جن إيدقف نبرا كم جم علي الفوناخ لارجاني إيراناوي حربنيا نبرا نسو مبزعتو جيزي بزعبا معقبات معرباوي قفعي أب إيكونومي فترو تتعنون إزارب نبرا إيران أب مداي تمرتن مرمرن درماس بركتو بمقبارا زفلتيو علي لارجاني تخونه كابتوم أب مداي تمرتي أبزل على ترزز بصحو حدا خوينو أبسنة صحف بزنبرو زنبالة دما استفلالي مصحفتي تحفيو علي لارجاني نبوليسي تا إيران زندفة بلحن وفين بوليتيكانيا بمنبارو أب عين إسرائيل زأتو بمخانو بمتقعة أير كقنصل كيليو نسخهم بزعبا علي لارجاني انتاي تبلو ولكم صحفوا لنا يخم سلام